السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. ايه رأيكم نعمل شوية زلابية حلوة جدا جدا بمقادير بسيطة جدا، ان شاء الله هتكون موجودة متوفرة في كل بيت. هتطلع كمان شكلها منتظم جدا، كويرات حلوة قوي. انسي بقى الاشكال الفضائية اللي كنتي بتعمليها في الزلابية، وان شاء الله من النهاردة هتعملي الزلابية بأسهل طريقة هنشكلها، وهتطلع معاكي كمان منتظمة وهشة جدا جدا من جوه، ومقرمشة كمان من بره. ان شاء الله ان شاء الله هتعجبك. تابع معايا الفيديو للاخر وما تنسيش تحط لايك، ويلا بينا نسمي الله ونبتدي الوصفه بتاعتنا. اول حاجه انا هنا معايا بوله اللي هعجن فيها نص كيلو من الدقيق، دقيق متعدد الاستخدامات. هحط عليهم هنا المفروض يا جماعه لكل كوبايه دقيق معلقه كبيره من النشا. تمام، لو انت حباها من بره تبقى مقرمشه كده قوي. انا لان ولادي مش بيحبوا الحاجه المقرمشه، فحطيت حوالي 3 معالق كده كبار مليان من النشا. بس لكل كوبايه دقيق معلقه كبيره من النشا. انا هنا حطيت نص كيلو دقيق، حطيت عليهم 3 معالق كبار من النشا، وحطيت عليهم ذره كده من الملح. دوبتهم كويس، قلبتهم كويس جدا مع بعض، وهنركنهم على جنب. ودلوقتي هقول لكم هنعمل ايه. معايا نص كوبايه من الميه الدافيه، عليهم معلقه ونص كبار من السكر، عليهم معلقه مليانه من الخميره، بما يعادل حوالي 10 جرام. تمام كده. نص كيلو دي هياخد معانا حوالي كوبايتين ونص من الميه الدافيه. تمام، بس طبعا هنحط كوبايتين ونص، التاني مش هتحطيه كله، هتحطيه كده بالراحه لغايه ما نشوف العجينه هتاخد قد ايه ميه، لان الموضوع ده بيختلف حسب نوع الدقيق. هنا كده الخميره بتاعتنا هي ابتدت ان هي تنشط. شايفين عليت ازاي وعملت فوم. هناخدها بقى هنحطها فوق المكونات الجافه، اللي هو الدقيق والنشا وذره الملح. تمام، وبنفس الكوبايه هحط فيها كوبايه من الميه الدافيه كمان، وهقلبهم. بعدين هحط كوبايه تانية، مش هحطها كلها مره واحده. يعني انا الكوبايه التانية سبت فيها شويه، بس حطيتهم تاني بعد كده. يعني النص كيلو دي اخد معايا كوبايتين ونص من الميه الدافيه. زي ما قلنا الموضوع ده بيختلف حسب نوع الدقيق، فيفضل ال ال الكوبايه التانية ما تحطهاش كلها مره واحده. تمام. اهم بقى حاجه يا جماعه في الزلابيه ان احنا نفضل كده نرب في العجينه بايدينا، نقلبها كده جامد، نخبطها كده بنفس الطريقه كده. شايفين؟ مش هنعجن كأننا بنعجن معجنات، لا، هنفضل نرب فيها كده لغاية ما تنعم معايا خالص، ما تلاقيش فيها اي حبيبات. هوريكم شكلها هيكون عامل ازاي، والقوام المظبوط كمان هيكون عامل ازاي بالظبط. بصوا، بتكون شبه سايله كده شويه، طبعا مش بتبقى سايله قوي، لان لو العجينه بتاعت الزلابيه سايله قوي قوي لما تحطيها في الطاسه مش هتبقى كويرات، هتفرش معاكي، فمش هتبقى كويرات خالص. بعد بقى ما خلصناها هنعمل ايه؟ هنغطيها ونسيبها كده في مكان دافي لغايه ما تخمر وحجمها كده يتضاعف. تمام. دلوقتي كده بعد ما خمرت وحجمها بصوا بقت ما شاء الله، هنعمل ايه؟ هنبتدي ان احنا نخرج الهواء منها. تمام كده. ومهم جدا ان انت تخرجي الهواء من عجينه الزلابيه، لانك بعد ما تشكليها هتبقى من جوه مفرغه خالص. طريقه بقى التشكيل بتاعتي واسهل طريقه والمفضله لقلبي هي في كيس البلاستيك بتاع التلاجة ده. طبعا بيكون كيس نظيف، بتحطيه كده في اي كوبايه او دوره او علب، اي حاجه، المهم تدخلي الكيس فيها عشان نعرف نحط فيها العجينه كويس وما تدلقش مننا. دي طريقه. تمام كده. الطريقه التانية وهي يا جماعه الكوبايه دي. تمام. يعني هوريكم دلوقتي، انا بالنسبه لي ما كانتش عمليه، انا مش عارفه انا معرفتش استخدمها ولا ايه، بس هوريكم دلوقتي ايه اللي حصل معايا بالظبط. تمام. هنا بقى زي ما قلت لكم هنخرج الهواء من العجينه. والخطوه دي مهمه جدا جدا، احنا مش بنعجن تاني، احنا بس بنخرج الهواء من العجينه. تمام كده. هبتدي بقى ان انا احطها في الكوبايه دي، بس طبعا مش هعرف احطها دلوقتي وانا معاكم، يعني قفلت الكاميرا، حطيتها ورجعت لكم تاني. تمام كده. وبرده حطيتها العجينه اهي في الكيسه بتاعه التشكيل. ودي سهله جدا، بتحطي العجينه، بتخرجي الهواء من الكيس كويس، وبعدين بتبتدي انك تربطيه، وبنقصه يعني قصه صغيره، ما تقصاش قصه كبيره من الجنب، لان لو قصيتيه قصه كبيره هتلاقي العجينه نزلت معاكي بكميه كبيره، وطبعا مش هتطلع مظبوطه خالص.
بصوا بقى هنا تقريبا يا جماعه انا ما عرفتش استخدمها، هي كانت محتاجه تقريبا زيت من تحت عشان العجينه تنزل منها بمنتهى السلاسه، فانا برضو لاني كان اول استخدام ليا فما عرفتش استخدمها خالص. بس يا ريت اللي استخدمها او اللي عنده عمليه معايا يا ريت يبعت لي في الكومنتات عشان اعرف هي عمليه ولا لا. انا برضو هستخدمها مره تاني كده وهقول لكم اذا كانت فعلا هي عمليه ولا لا. تمام، انا هو يعني حاولت المره الثالثه ان انا انزل بسكينه كده يعني معموله بالزيت، مدهونه بالزيت، بس برضو فشلت مني. فهكملها بقى بالكيسه، ودي انجح طريقه بجد ومحببه جدا لقلبي. تمام كده اهي الكيسه بقى ومعايا مقص، هنبتدي ان احنا ننزل العجينه بالكيس ونقصها بالمقص. طبعا كميه العجينه او طول العجينه اللي نازله دي هتبقى حجم الزلابيه. تمام، فكل ما يعني طولتي هتبقى الزلابيه حجمها كبير، قصرتي هتبقى الزلابيه حجمها صغير. فطبعا براحتك جدا اتحكمي في الحجم زي ما تحبي. تمام كده. طبعا النار هنا بتكون متوسطة والزيت ما بيكونش سخن قوي قوي قوي، اول ما بتحطي الزلابية الزيت بيكون سخن بس مش بيغلي جامد. تمام، والنار بتكون معايا متوسطة عشان الزلابية ما تاخدش لون اول ما احطها وتلاقيها احمرت بسرعة وتبقى لون ولون. بصوا كده نبتدي بقى ان احنا نقلب بالشكل ده عشان تبقى كلها لون واحد. طبعا لو كان الزيت عالي كانت خدت لون جامد، على بال ما تيجي تقلبي فيها هتلاقيها الزلابيه بقى جزء لون يعني غامق وجزء لون فاتح، فهيبقى شكلها مش حلو قوي. شايفين ما شاء الله حجمها؟ انا بالنسبه لي هو ريدكو الكبير والصغير. وما شاء الله يعني شكلها كده منتظم ومظبوط، مفيش اي شكل غريب طلع معانا خالص الحمد لله. فلو مش بتعملي الطريقه دي في الزلابيه انك تشكليها بالكيس يبقى فاتك كتير جدا جدا. شايفين اللون ما شاء الله حلو جدا. هبتدي بقى ان انا اخرجها على مصفى او على الشبكه اللي هي بتاعه المقليات. المهم انك ما تخرجهاش على حاجه مقفوله، لازم تكون حاجه مفرغه عشان الزيت بتاعها هينزل. والتهويه كمان مهمه جدا، لان لو خرجتيها على بعضها في حاجه مقفوله الزلابيه هتترمش مش هتبقى مقرمشه خالص. هوريكم كده مره كمان. شايفين ما شاء الله برضو لونها ما شاء الله حلو جدا. وزي ما قلت لكم هطلعها على مصفى او على شبكه عشان تفضل كده محتفظه بالقرمشه بتاعتها. طبعا بقى حابه تعمليها بالشربات، حابه تقدميها بالسكر البودر برضو زي ما تحبي، حابه تعملي لها اي صوص برضو براحتك جدا. وده كان شكلها في الاخر بالسكر البودر. يا رب يكون الفيديو عجبكم والسلام عليكم.